اليوم رحلتنا بعيون رحال، بس وين؟ شارع المتنبي. شارع المتنبي واحد من أهم وأقدم الشوارع الموجودة ببغداد، اللي تتميز بالمكاتب الموجودة بيها، ونشوف فيها فعاليات مختلفة كل جمعة. هم عيني شغالاته وبوسط القلب دادش حالاته. سمى هذا الشارع باسم شارع المتنبي على اسم الشاعر ابو الطيب المتنبي، رمز الثقافة والشعر. واكيد من راح نزور شارع المتنبي لازم نشرب اطيب عصير رمان يم سوق السراي. من نوصل سوق السراي لازم نزور اقدم كبه ببغداد، كبه السراي. تأسست كبة السرايا سنة 1940 بذاك الوقت، واجوا واكلوا من الرؤساء، من الملوك، من الرياضيين. وبعدها توجهنا لمقهى الشابندر حتى نشرب شاي. واحنا اليوم اقدم مقهى بالعراق، مقهى الشابندر، جاي نشرب شاي اللي يعتبر واحد من اقدم المقاهي الموجودة بشارع المتنبي. واليوم راح نختم جولتنا بعيون رحال على جسر الشهداء، وننتظركم بجولة ثانية. كتبوا لنا بالتعليقات الجولة الثانية وين.